باغي تجي لاوروبا، عندك شوية د الفلوس، جمعتي شوية د الفلوس، باغي تشري شي contrat باش تطلع لاوروبا، راك تحتي في الفيديو المناسب اصديقي. تبع معايا الفيديو حتى الاخر بلا ما نطول عليكم. بالنسبة لديك البركة اللي جمعتيها صديقي، غادي تهزها، غادي تحطها عندك في ال compte وتشري منها شي حاجة لوالديك واللي كنت يعني تكسي بها راسك، تهلا في راسك. انا ما تعطيني ما نعطيك. تبع معايا هذا الفيديو، partager، نتعاونوا على الخير. كما كان كيقول داك السيد اللي دخلني لهذا العالم ديال الغربه، داك السيد اللي وراني هاد الطريق اللي انا كن partager ها معكم، داك السيد سير بغيت ربي في هذا النهار يفتح ليه جميع ابواب الخير. كان كيقول لي فاش كنشكر ولا شي حاجه، كنقول الله يرحمك الوالدين على هادشي اللي درتي معايا، كيقول لي محمد راك خويا والرجال بالرجال. والله العلي العظيم الى الجملة الى يومنا هذا ما عمر بات تحيد لي من بالي. لذلك انا معكم كن partager معكم اي حاجه، كما كيقول الرجال بالرجال، نتعاونوا. partagez الفيديوهات الاخوان، partagez هذا الفيديو لاي واحد عزيز لكم، راه غيعاونوا. بالنسبة لدوك السمساره اللي كيبيعوا الكونترات، انا نوريكم منين كيجيبوا داكشي كامل. دوك الناس عندهم الزهر ان المغاربة مازال ما عارفينش انهم يقدروا يلقاو contrat غير في les sites. راه مشغلين مشتتين غير في les sites، موجودين غير في les sites، ما تيطيروش في السماء. راه كاينين في les sites فين كيحطوا les offres ديالهم، والسمساره كيمشيو كيتواصلوا معاهم، كيصيفطوا لي، كيشدوا عندك انت ال dossier ديالك، كيشدوا بدا يصيفطوا للمشغلين. طا كيطيح على شي مشغل بغاك، كيلاقي لكم السلوكه، يبدا يتسمسر فيك، صافي كيصيفطك عنده. كيصدق هو داير ديك الخدمة الخفيفة اللي انت تقدر ديرها لراسك، وتيطلب منك ديك 6 المليون حتى 12 مليون على والو، تقدر ديرها وقدر يديرها اي واحد. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وخليونا من هاد الهضرة كاملة و partager معاك هاد الفيديو. حاجة اللي خاصكم تعرفوها بان النمسا هي واحدة من اسهل الدول اللي تقدر تخليهم في الاتحاد الاوروبي، زائد هي واحدة من اكبر les salaires اللي كاينين في الاتحاد الاوروبي، زائد هي واحدة من اجمل البلدان اللي كاينين في الاتحاد الاوروبي. هذه المعلومات خاصكم تعرفوهم وتحطوها عندكم. وباش تجي لهذه الدولة ما غادي تحتاج شي حاجه، من غادي تحتاج الا تدخل هاد les sites اللي غادي نستفوا لكم هنا، هاد les sites كاملين غادي تدخل لهم وتبدا تقلب فيهم على ال domaine ديالك. قلبوا على ال domaine، كل واحد عنده domaine. شوف عندك domaine، عندك فيه expérience، قاد ال CV ديالك باللغة الالمانيه، دير شي تصويرات وانت كتمارس داك المجال. خدموا هادشي اللي كنقول لكم، رانا عارف كاين هادشي اللي كنقول لكم، ديروا هاد الزعتر اللي كنقول لكم الاخوان، ديروا تصاوركم في ال domaine، صور راسك وانت خدام، قاد ال CV بالالمانيه، دخلوا ال ChatGPT، دخلوا ل what's name of that، دخلوا ال Canva، télécharger هاد l'application، خدموا، ترجموا، قادوا، خدموا على راسكم، تحركوا، ما نبقاوش ديما ناعسين كنقلبوا على البارد. اصاحبي قاد ال CV ديالك اصاحبي، نوض، ما خاسر اصاحبي والو. باغي تطلع لاوروبا ما قادش قاد ال CV، نوض دابا تشلل، قاد ال CV ديالك اصاحبي، دخل le site، قلب، دير ال domaine ديالك باللغة الالمانية في le site، يتيحوا ليك، غيطيح لك le site اصاحبي، غيطيحوا لك les offres. بقى تدخل، هز les mails، صيفط ليهم، ت connecta اصاحبي، تقلب على رزقك، جري على رزقك اصاحبي، حتى حاجة ما سهله. دخل les sites، اقسم بالله الا les sites مضمونين، les sites واعرين، فيهم مشغلين كيقلبوا على الخدام غير الدواء صاحبي وما تيلقاوش. دخل اصاحبي، قلب على راسك، صبر، قلب اليوم غدا بعد غدا اليوم، هذا رفضني، هذا جرى عليا، هذا قال لي ما بغيتكش، هذا قال لي ما عجبتينيش، هذا قال لي بغيت فيك هذه ما عنديش هذه بيت هذه. كل واحد واش غيقول لك، تلقى شي واحد اللي يقول لك راه بغيت نجيبك تخدمها صاحبي، غير حط الرجل الاولى غادي تحطو بجوج من بعد اصاحبي. دخل هاد le site، ما تبقاوش ناعسين اصاحبي، دخلوا لهاد le site. راه السمسار راه ما تيصنعهاش اصاحبي. واش يصحاب لك هو جالس في الدار كي signer contrat ولا جالس في الدار كيشري كيقادهم هو راسهم كيبدا يصيفط؟ ما كايناش هادشي اصاحبي، راه بحالو بحال كيدبر عليهم في les sites، خدام على راسو اصاحبي. راه هادشي راه اي واحد انا نقدر نديرو اصاحبي، انا نقدر ندير هادشي ونبدا نتسمسر فيه، راه ساهل اصاحبي. صاحبي واش صعيبة شي حاجه؟ راه والله ما صعيب، راه ساهل. ولكن بغيتكم نتوما اصاحبي تخدموا على راسكم، خدموا على راسكم اصاحبي، قلبوا على راسكم، حتى حاجة ما صعيبه. بنادم اصاحبي ناس والله ديروا هادشي، وراه partagez تا جوجو ديال الفيديوهات على هادشي. تسيروا اصاحبي تفرج، راه ما غاسر والو اصاحبي، تفرج، ما احسن لك تفرج في هادشي اللي ينفعك ولا تمشي تفرج في شي حاجة اللي غير كاش تحت تما ولا الزعتر. راسك خدموا على راسك، خدموا على راسكم.